مرحبا، معكم الشيف روزانا. وأنا الشيف صبرين طه. اليوم بهذا الفيديو حبينا نطلع ونحكي عن إعلان الكورس الثاني للأكاديمية الخاصة فينا اللي هي أكاديمية روسا. رح أحكي لكم شوي على الكورس. الكورس هو عبارة عن أنواع كيكات اللي بتنعرض بواجهة المحلات، الكيكات اللي هي بتكون مخصصة بالكريمة البحتة، والكيكات اللي بتكون في لها designات modern اللي هي شوكولا وما شابه. يلي حابب يعمل مشروع لقدام أو يلي حابب يطور من مهاراته أكثر، هذا الكورس لكم. الكيكات هدول أو الكورس هذا موجه لكل شخص حابب يفتح مشروع من بيته أو يفتح مشروع على أرض الواقع. طبعا رح نشتغل الكورس بتكنيكين، تكنيك خاص فيني وتكنيك خاص بالشيف صابرين طه. الكيكات اللي رح أعرضهم أنا رح يكونوا عبارة عن كيكات مشغولة ب designات خاصة و designات مبتكرة. رح أشتغل أكثر شيء على عالم الشوكولا من الخارج، مع طبعا مع حشوات مبتكرة رح ترضي كل الأذواق، إن كانت أذواق تتخصص بالشوكولا والمكسرات والفواكه. رح نبتدي افتتاح هذا الكورس إن شاء الله من تاريخ اليوم بعد أسبوعين تماما. لا تترددوا بأي سؤال، ابعتوا لنا على الخاص ونحن رح نكون سعيدين بالإجابة على جميع الأسئلة.